Arrière رانا نحيناه، ال marche arrière خلاص، ما كاش اللور، خلاص marche arrière نحيناه. غير يديروا رواحهم باللي راه باغي نحو البلعومه نتاعو. واش راه يحوس؟ ها بالك راه يقول باللي جماعة بويعلي حطوا السلاح خلاص. ايه نقول لكم الى نحيت الجلابه هذه ولبست تريه ولا خلات، فهمتوا؟ الى لبست تريه ونحيت هذه الجلابه وهذه الشاشيه خلات، فهمتوا؟ اي والله غير ذبحتو قدام الزوجة نتاعو في الفراش، اي والله غير ذبحتو قدام الزوجة نتاعو في الفراش. هاني قلت لكم ان فشي امس تحضرك يا والله ما يوخرش، والله غير بالعلماء نتاعو الطير، لان الديمقراطية كفر.